أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. ما شاء الله سبحان الله. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. سبحان الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. الله اللهم زد فضلك. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره. هو أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.